السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رجعنا وياكم فيديو جديد بالنسبة للتفقيس. هاي طلعت عندي، هذا طبعا الأصفر، هذا براهمة، واللي وياه كانت بيضة أخرى طلع ميت الكتكوت، ما أعرف ليش، كامل وكذا كل شيء ما بي، يعني نفس هذا وتوه يريد يطلع، بس حتى لا نقر ولا كل شيء يعني، وأنا خليتهن هي تنقر بوحدهن يعني. وهذا اللاخ طلع هذا اللون مثل ما تشوفون، يمكن هذا اعتقد يعني كوجين او كوشين، لانه رجليه همين قصار يعني، اللي هو القزم. انا ما اعرف ان هي صغار يعني، ان شاء الله من تكبر تبين. وعندي واحد مثل هذا، بس مو مثل هذا، بس مو براهمه، حاطه بالحاضنه اللي انفقس قبلهم، وواحد قلنا غرق، فهاي صارت 4 و2، واحد مات براهمه قلنا، وواحد الاخر طلع مو مكتمل يعني، ما بس ميت. واليوم 22 تقريبا، فان شاء الله خير. هالمرة التفقيسه مو هالقد يعني، حتى السمان طلعت بس 2 يعني، بيضتين من مجموع 15 بيضة يعني. التعديلات كانت مو موفقة يعني. اعتقد قال احد الاخوان اللي راسلتهم بالفيس، قال عندك التهويه مو صحيحه. فهذا انا شوفوا خليت هاي هيك خليت هاي مثل الجدار، لانه ذاك يعني طمس بالمي، وانا كنت مخلي هنا هم علبة مال مي يعني، فخليت هاي هي ايش قد عالية، شوفوا ايش قد عالية بالنسبة لهم يعني، لكنه يظهر هم يعني لعوبين يعني، فيعني قمز، فحرامات خسرنا واحد يعني، فقس وكذا، تعب 21 يوم. الحمد لله والشكر على كل حال. هذا كل ما عندي. ان شاء الله كل التجارب والتعديلات انقل لكم اياها. لا تنسونا من الدعاء واللايك والاشتراك وتفعيل الجرس ليصلكم كل جديد. وإن شاء الله راح تصير قناة منوعة يعني، لأنه أصلا هي قناة بلابل، لكنه شنو اللي يصير قدامنا طيور أو أمور الحياة إن شاء الله نشارككم بها. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.